رأيت أخي الفتى جابر بصفي واجما حائر. رأيت أخي الفتى جابر بصفي واجما حائر. فقلت له لماذا الهم؟ قل لي إنني حاضر. فقلت له لماذا الهم؟ قل لي إنني حاضر. فأطرق جابر خجلا ولم يفصح بما سئلا عن الهم الذي حمل وظل بعزة صابر. فأطرق جابر خجلا ولم يفصح بما سئلا عن الهم الذي حمل وظل بعزة صابر. فقلت له أخي هيا بنا كي نشتري شيئا ونطوي ما مضى طيا فإنا إخوة الحاضر. فقلت له أخي هيا بنا كي نشتري شيئا ونطوي ما مضى طيا فإنا إخوة الحاضر. رأيت أخي الفتى جابر بصفي واجما حائر. رأيت أخي الفتى جابر بصفي واجما حائر. فقلت له لماذا الهم؟ قل لي إنني حاضر. فقلت له لماذا الهم؟ قل لي إنني حاضر. فأقبل جابر فرحا فقولي زاده مرحا. أكلنا الزاد فانشرحا ففعلي طيب الخاطر. فأقبل جابر فرحا فقولي زاده مرحا. أكلنا الزاد فانشرحا ففعلي طيب الخاطر. وقد أعطيته مالا به كي يسعد الحالا. فقد سر بما نال وظل بحمده شاكر. وقد أعطيته مالا به كي يسعد الحالا. فقد سر بما نال وظل بحمده شاكر. وظل بحمده شاكر. وظل بحمده شاكر.